مرحبا بكم في قناة اسباس كوثر. اليوم جيت لكم فيديو جديد. جبت لكم les soldes اللي دايرين اليوم. واحد المحل شفتو دابا في القريعة داير les soldes زوينين الصراحة. غنوريكم الاثمنه و les soldes اللي دايرين. هذا بالنسبة للمطروز، المطروز داير les soldes 180 درهم. هانتوما شوفوا، ها هو هذا التلميط، ها هو التلميط ديالو، ها هو المخديه، ها هي الخديه وها هو التلميط 180 درهم. ها هو التلميط كاين الفوق، هادو داير 180 درهم ياك. هذا التلميط ياك، هذا التلميط ديالو تلميط. هانتوما شوفوا هما اللوينات اللي دايرين. هانتوما هادي راه مخديه، هادي راه مخده، وهذا التلميط ديالو، ها هو التلميط، هذا التلميط ديالو. هادي وكنظن وقيله هذيك اللي كتكون الوسط، اولا اللي كيديروا بها الخديات الصغار مزيودات. المهم داير ال solde 180 درهم، هادو soldés، ها هو الثمن ديالهم. كاين هاد البروكار، هذا brillant، لا هذا المطروز، ها هو البروكار، هذا 45 درهم. زوينين الصراحة. شوفوا بالنسبة لبيت الكلاس ويلين، ها هو، هانتوما شوفوا الخديه ديالو، ها هي الخديه، ها هي deux faces. شو الخديه راه deux faces. هذا التلميط ديالو ياك، ها هو التلميط ديالو، هذا هو التلميط. شوفوا شي حاجة زوينة الصراحة، حتى الثمن مناسب، 45 درهم المتر. هانتوما شوفوا، ها هما غنوريكم الديكورات. هذا راه لا ما كانش باين لكم مزيان في التصوير، هذا راه بيج بحال شكل beige marron ياك، ترابي، هذا ترابي. هانتوما شوفوا، ها هو التلميط ديالو، هذا المخده اللي وراني، هيا شتيها مخده، هذا التلميط ديالو 45 درهم المترو. هانتوما شوفوا هاد الزريق، هذا بحال شكل موف بارد، ماشي زرق ولكن موف. هاو حيت ما نقدر، ما عنديش كيفاش ندير نوريكم مزيان، طلع يدي نحاول نوصل لكم التصوير مزيان. ها هو هذا التلميط وهذيك المخدة راهي الفوق، ثمن 45 درهم. دابا نخلي لكم من فين كاين المحل، numéro التليفون ديالو و l'adresse باش هكا تواصلوا معاه يوريكم المحل بالضبط فين في القريعه. هانتوما شوفوا هاد الزريق، ها هو هاد الزريق زويون. شوفوا هذا فن ما شاء الله. شوفوا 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 هذا التلميط ديالو، هذه المخديه، هذا البروكار، هذا البروكار. وشوفوا هاد الخويميه حتى هي كتمشي معاه الصراحة، surtout هاد اللوين هذا كتمشي مع هاد الخويميه. نتوما شوفوا الخويميه كي دايرة. شحال هاد الخاميه؟ 80 درهم، 80 درهم المتر. هاي زوينة الصراحة كتمشي. هذا 45 درهم، 45 درهم المترو. هذا البروكار، هذا المطروز، هذا 100، هذا وريتو لكم، ها هو داير 180 درهم. كاين هذا الموديل الثاني، هذا الموديل هذا موبرا، لا مطلاسي، هذا مطروز مطلاسي، حتى هو نفس الثمن 180 درهم. هانتوما شوفوا، ها هي المخيده، شوفوا هاد المخيده كي كتجي في المطروز. هانتوما شوفوا المخيديه ديالو، ها هو التلميط، ها هو التلميط. شوفوا بالنسبة لهذا، هاد التويب هذا كتقدري ديري به مزيودات، مخيدات صغار. هذا التلميط ديالو، هذه الخديه، شتيها، هذه الخديه ديالو. ها هي، هانتم هادي راه double face. هانتم شوفوا، زوين الصراحة الصاله وناقص في الثمن، راه داير برومو. انا راه كي شفت ال promotion دخلت المحل، حيت عارفه كلشي كيقلب على البرومو، شي حاجة تكون زوينة و même temps تكون ناقصه في الثمن. هانتم شوفوا، كاينه la qualité، كاين صراحة منيضر زوين ونتوب زوين ديال الصاله. هذا اصلاح الصاله. هانتم شوفوا المخيده ديالو، هذاك التلميط، ها هما اللوينات اللي فيه. هانتم شوفوا، كاين هذا اللوين هذا، هذا الباج هذا ذهبي، هذا باج ذهبي. هانتم شوفوا، نحاول نوصل لكم، ها هذا ذهبي. وهاد المخدة حتى هي راه deux faces، حتى هي راه deux faces. هانتم شوفوا، هذا شنو التلميط ديالو هذا؟ اه، التلميط. اللي تحت. اه، حتى هي matelassée، طرزه هذا صغيره. matelassée. اه، بغيتي التلميطه unie، بغيتيها طرزه. هانتم شوفوا، هي المخديه ديالو، هي اللي وريتها لكم دابا، هاي 180 درهم. هاي الخديه ديالو. هانتم شوفوا مزيان، شوفوا هاد la couleur هادي. هادو راه كلهم مطروز، مطروز matelassé. هانتو شوفوا التلميط ديالو، هادي المخديه وهذا التلميط. شوفوا التلميط، ها هو ما شاء الله، شوفوا زوين هاد la couleur، الصراحة عجبتني هاد la couleur، زوينه. هيا. كاين هذا الموديل هذا اللي نتاع تابع لهذاك. واخا، هانتم هذا كيبقى solde 180 درهم. المحل ديال ال solde بمناسبة العيد الاضحى. انا غنخلي لكم l'adresse ديالو، numéro التليفون ديالو في الوصف باش تعرفوا فين بالضبط جا في القريعه، حيت كاينين المحلات بزاف تقدروا ما تعرفوش اين محل بالضبط. هانتم شوفوا هذاك اللي الفوق، هذاك اللي الفوق ياك حتى هو نفس؟ اه، نفسه اه. هانتم شوفوا المخده ديالو. نحاول نرجع اللور باش نوصل لكم، شوفوا مزيان. هانتم شو كاين هذا، شنو هو قلتي لي؟ هذيك موبره محفره هذه. هذه موبره محفره. اه، هذه 120 درهم. هذه 120 درهم. ناقصه الثمن على هذاك هذه موبره محفره، هذاك اللي مطروز 180. اي، هانتم شوفوا les couleurs اللي كاينين. هانتم هذا كنظن هذا التلميط، هذا التلميط، هذه الخديه ديالو، هذا التلميط. هادوك دير بهم زيودات، مخدات صغيورين. هانتم شوفوا مزيان، ها هي الصراحة الخاميه اللي كتجي معاه. شوفوا هاد la couleur هادي ديال الخاميه حتى هي زوينة ما شاء الله. شوفوا كاين هاد la couleur هادي، هذا الباج، هذا شوية صفيفر محمر شوية، هذا الباج موبرا ها هو. كاين هاد الليموني، ها هو الباج، هذيك المخده ديالو ها هي، هذه مخده، هذا التلميط كيجيو مع مخدات بحال هاد. دابا هادي كيدخلوا فيها مخدات مسيودات، هذوك الطيرين ولا دوك المربعين، هما كيديروا هاد les couleurs الوسط باش تعرفي كيفاش تلعبي بيهم. هانتوما هادو تا هما، هاد الشكيل هذا تا هو راه مطروز، تا هو 180 درهم. ها هي المخده ديالو، ها هي هادي المخده، هذا التلميط ديالو، هادو راه 180 درهم. هانتوما هاد la couleur هذا راه بحال bleu ياك، شيبي، راه ماشي foncé، اللوين ديالو خفيف. ها هو هذا البروكار. هانتوما شوفوا هاد les couleurs جداد، هادو ما وريتهمش ليكم قبيله، هادو 45 درهم. هانتم شوفوا هاد ال couleur هذا، شو هاد المخده هادي، اللون ديالها زوين. شوفوا ها هي، هادو راه soldés، ثمن 45 درهم، 45 درهم. شوفوا هاد ال couleur هذا، هذا ترابي، ها هو التلميط ديالو، ها هو التلميط، مخيطة 45 درهم مترو. هذا ال noir، noir هذا، هذا ال noir. هانتوما شوفوا، هاهي المخيده ديالو، التلميط. شوفوا هاد la couleur هذا زوين صراحه، هذا خديت خفيف، couleur ديالو خفيف ماشي foncé، يعني ربما يبان لكم في التصويره foncé، لا اللون ديالو خفيف. شوفوا هاد ال couleur هذا، هادو كيبقاو 45 درهم المتر. وهذاك ال bleu اللي للفوق موف، بحال شكل mauve، mauve بارد، هاو الخديه ديالو وطلميط، والخاميه هذه كتمشي معاهم. انا غنخلي لكم numéro التليفون ديال السيد و l'adresse ديالو، وتقدروا تواصلوا معاه في الواتساب او لو تجي تعيطوا عليه تجيو عنده المحل. هانتم شوفوا l'adresse ديالو، ها هو التواب سعيد الحافظ، باش لا جيتو القريعه كتعرفوا المحل فين جا بالضبط. هذه l'adresse ديالو، كيدير البيع وكيدير الخياطه au même temps. التليفون ديالو ما بانش لي هنا، ولكن غنخلي لكم في الوصف، اولا تجيو المحل direct، تجيو القريعه كتقلبوا على هذا المحل هذا او اتواب سعيد الحافظ.